خويا وصلنا للشارع الكبير. شوف هاد الحرام تابعني من الصباح. ولاش كديري انت اختي في هاد الظلام هذا؟ خويا غير وصلنا للطريق الشارع الكبير، الله يسهل عليك. كنت معروضة لواحد الحفلة. اجي اجي، ماشي انت سعيد اللي في الاشهار د السمن؟ اش من سمن اختي؟ بغيت نقول لك د الزبدة. هو انا. يا كون حسبني عندي الزهر بحال هكا كون غير تمنيت شي حاجة واعرة، واخا غير شي فيزا للطاليان. الو سميه؟ لا لا لا، ما معايا حتى شي واحد. صافي صافي، انا خرجت صافي. شكون هذه اللي عيطات عليك؟ شوف اختي الله يخليك، الشارع اللي بغيتيه احنا قربنا له. وهي كتجري علينا والسلام. علاش كتقلب؟ مشات لك شي حاجة ولا؟ كنقلبوا على مسقات نتوانسوا بهم. مسقات؟ ياك ما الاخت اولا تدوز معايا السهرة. خويا زعما الفنانة كيكون دمهم بارد، انت بنتي ليا مكنزز مالك؟ الو oui، لا اختي ما مساليش. واخا دوري لي واحد الساعتين شوية. الو سميه؟ لا لا، ما كنعرفهاش والله ما كنعرف. شو انا غادي نوصل، شو انا غنوصل ونوصل ليك. الو غتنزلي دابا وغتخلي هاد الجرة تخرج بخير، ماشي انا وصلت غادي تندميني. مالك شنو خاصك عاوتاني؟ لا لا ماشي في الطوموبيل. خرج اختي، خرج لبرا، مازال انت ما كملناش بالكريدي. السي غنزل غنزل ونخمج لخويا الوجه. لا صاحبي تكيس لي على وجهه، راني باش خدام واش ما عرفتيش؟ هذا هو السي سعيد اللي خدام في الاشارة د السمينه. الزبدة الزبدة اختي، السمينه راهي اللي غرق فيها دابا. يا حليل اللي هو وهو مصطفى هو. لا والله الا هو بالله. انت بلا سميات مسطي بلا سميات. انت مالك معايا يا صاحبي وديما حاقر عليا. انت علاش داير لك؟ لا ما داير ليا والو، لاني انا حمار اللي كنخدمك معايا. راه عارفك. هادشي حتى من بعد تقاتلوا ولا تكازروا بيناتكم، حنا راحنا في ال chantier دابا مالكم؟ والله الا عندنا الحق بالله. دابا حنا في الظلام وفي الطريق، نعرفوش حتى ندخلوا في حالاتكم. واش غادي نبقى نعاود معاك الهضرة؟ تحرك بعد. عرفتي كون غادبرت على شي صواره وخديت انا وياك شي تصويره واعرة دابا ونقص بها غا ولا الدرب. انت دابا الدنيا هانيه، غير نعت لي فين كتسكن نجيب رجلي حتى لعندكم تصوروا، نجيب حتى l'appareil معايا. ياك ما شتي كيفهم عليا وبغيتي تبدا تدوخ عليا حتى انت. لا راه ماشي مسطي انا. شوف غنتصور انا وياك تبدا تقول لي ارا 160 ريال. وداك المسخوط وراه ما كاين اللي غيخرج علينا قدك. تطلق راسك يا صاحبي، طلق راسك. حيد. لا لا ما بقيتش غنتصور انا وياك. اخي سير سير قبل ما غنتعصب، سير حيد من هنا. مصطفى طوموبيل ببوشه. لا عندك. قفرتيها المسخوط، سميه جمعت حويجاتها ومشات في حالها. ديها في راسك هاد البركة هادي. سمية سمية. تبعني حتى للدار؟ دي المافيا هادي. الو اختي سميه، راه داك خينا جايب لك وحده حتى للدار. ايه وحق الله بحال انت كاينه بهاد العونات اللي غياكلهم الدود وهاد الودينات اللي الدبانه الاخرى عليها ما تدوز. ايه ولكن خاصك تجي دغيا باش تلقايها باقا عنده في الدار وتحصلي بو حي. ما تنسايش جيبي معاك اللي حكو. Au revoir. عرفناك مشهور ومعروف، ما بغيناش المشاكل. هانا الطوموبيل راهي فم الباب، قلب شغلك على خاطرك. اختي انا شدري هاد البسالات هادي كلها؟ اخويا غا سخونيه الراس والسلام، ودابا الله يسهل عليك، اسمح لينا بزاف بزاف، وزيدوا مريضنا ما عنده باس، جيت عندك برجلي حتى للدار. والله الا عندكم الزهر بالله، قلتيني يلاه نخرج دابا نعيط لصحابي في البوليس. انا لا خويا جبنا شي بوليس مازالين داويين عليه. خويا شغلك هو قلبوا على خاطر خاطرك. عرفتي شنو؟ راه والله العظيم الا pièce وحده والله ما نتزاق معاك فيها بالله. زيد زيد قدامي نشوف واش فينا يخرجنا. زيد الحمد لله اللي ما كايناش المدام. فين غادي فين؟ تبارك الله تبارك الله، والصلاة عندي ما يتسالك، جايبها حتى للدار. شكون هادي يا سعيد؟ دابا غير نفسر لكم. اش غادي تفسر لي؟ اش غتعاود ليا؟ ها؟ ياك ما يسحبك انا سهلة ليك، ولا يسحبك هاد المسكينة اللي تلويتي عليها من الزربه؟ لا سعديه بلاتي نفهمك. سميه شوف راه والله العظيم قبيلة فاش كنت جاي من ال tournage، فاش هضرت معاك في التليفون انا جاي وهاد خيتي هادي وشيرات ليا، قالت لك عافاك هزني غادي يتكرفسوا عليا، منين وصلتها غادي انا غادي بها وما يوقفوني واحد جوج كانوا معاها، خلاو ضربويا سرقوا لي ال portable والطوموبيل، ودابا هي عاد جابتهم. هادشي اختي اللي كيقول لك بصح، فهمتي؟ ما لا. تشكي خلينا راجل نسدين عليهم باب الدار، ما عندك ما تشرحي ليا. خليني غنشرح لك. ما بغيتش تشرحي ليا، وزيدهم كنهضر مع راجل ما كنهضرش معاك انت. صافي صافي غير بردي دمك، ادواهم بجوج عندي انا. خليني نفهمكم دابا اش هاد الفضيحة هادي اللي ليا؟ خايفة على الفضيحة الممثل المحترم. دابا تشوف الفضيحات بصح ما تخرج كاع تصورك في الجرائد. اختي واش كاينه شي فضيحة اكثر من هذه اللي دايرة لنا انت؟ بنتي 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 يا ماما رجلي ما تقلتيش الخط الخط بنتي ما تقليش ماما. اي يا ماما لا كتضرني. اي يا ماما اي لا ما تقيسيش ما تقيسيش رجلي. الصمطه بلاتي يلا وهي بشوية نفس غير الصمطه بلاتي بشوية بشوية يلا وهي بشوية بشوية. سميه بلاتي بعد مني انت. والله يا سيدي يا ربي فين كان مخبي لينا هادشي. اي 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 وصافي غير بشوية ما تحركيش رجلك. يسرح يسرح. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يرحم والديك هاد l'adresse. لا حبيبي معايا واحد السيد ياك واخا. l'adresse الله يرحم والديك. اها السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يرحم والديك هاد l'adresse. ايه دير ولد عمك. كيبان في التلفازه ساعة ساعة كتعرفو. اي الله يا ودي كنعرفو. الله يرحم والديك. تفضل الله يا ودي. بسم الله. يقول يا ولد عمك في التلفازه. عارف يا ودي الله يا ودي. واش تنوض؟ هيا انت بخير؟ الحمد لله الحمد لله. الله يحفظك. الله يحفظك. اسيدي هادشي زينة. هذاك ولد عمي ديني عنده دابا وانت راه كبر انا وياه والله العظيم. عندك اخويا، عندك. الديجات باقيين ولا ما باقينش؟ هاد ولد عمي هذا راه كبر انا وياه ملي كنا صغار، كبرنا عند دار جدي. شتي هو جدي الله يرحمه مسكين كان عزيز عليه يجمع الفاميله كاملة. ايوا كان نعم سيدي، هاد ولد عمي هذا عفيريت، غير يجي من السكويله او يمشي لك حدا الكوري او عيط ليا او يبدا يتعوج ويبدا يهضر غير راسو غير بوحدو، والله العظيم. من صغرو عاطي ربي هادشي. ايوا راه اليوم اللي بان لينا في التلفازه قلت مع راسي انا نمشي عنده، هذا ما ولا مشهور ولا معروف كلشي يعرفو، غادي نلقى خديمه، غادي نلقى خديمه. درت ال permis او قلت مع راسي نمشي عنده. شنو فيها؟ والله العظيم هو يشتك ساكت، ما تيقتينيش ولا؟ لا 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 شفتك بحال ما تيقتينيش. واخا خويا، انت بغيتي السكات، ايوا السكات حنا موالي. واه oui شور اخويا، شور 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 شور، oui شور شور، oui اي تسابقوا. سمية الله يهديك، راه كيعرفوني الناس، ما كنشوها. خليهم يعرفوك على حقيقتك يا الخطار يا المنحوس. ايوا عجبتك هاد الحالة اللي حنا فيها؟ سي علال جيتي فوقتك. ما جيت ما مشيت، وحتى الهادي لا. ايوا دابا ولدي السعيد دبر راسك مع امها. حنا في الصغر درنا الزبايل كثار من هادي وبلا حس بلا ريحه. نتوما ولاد اليوم كلشي كيخصكم ديروه دبروا الغياط. سي علال، سي علال. بسم الله عليك بنيتي، راه غير باباك هذا. ويلي على هاد المنحوس ما غادي يتفرق معنا، تيحمق ليا الدريه. غير باباك، غير باباك بنتي. بابا ما يكون باس عندك، ما يكون باس عندك بنتي، ما يكون باس. ما جيت برك اجي. اليوم غادي تفكنا من هاد الجرة فاش وحلتينا. الحاجة صلي على النبي، راني عاد وصلت من السفر دابا. حالتي دابا راه ما هي لا ديال الربيط ولا ديال الفسيخ. ماشي شغلي، ماشي سوقي، كتسمع؟ سمية الله يهديك. مونتي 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 مونتي، هاد المنحوس ما غادي يطلق. نوض خويا حمادي. oui قيد l'arrivée، قيد. اي زيد زيد. وترى دخلوا غا الكحلين غا التوكارات. اش غادي نقول لك السي علال، راه خاصها الباليزه و les gardes corps. مال هاد الخيل، مالها معنا، مالها؟ ها هاد مخلينا ديما في ال zéro. وشحال دار؟ شوف شوف ما دير في بالك والو، اللي فات مات. اش غادي نديرو في اللعب ديال غدا؟ قول لي، نلعبوا الروليطه ولا نلعبوا طويل؟ بغيتو train ويكون طويل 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 يخرج فيك ويهنينا منك. الو، دخلت عليك بالله، واش حشمتي ولا لا؟ واش كاع ما قدك هاد ال course اللي حنا فيه؟ ما قداتك هاد البنت اللي ممدوده؟ خرج عند الطبيب سولو، قول لي واش غادي نخرجوا الدريه اليوم ولا امتى؟ يلا تحرك. فين غادي يا بابا؟ ما يكون باس عندك يا ماما، نمشي نشوف غير الطبيب ونجي. هي عجبك؟ لا لا، c'est très gentil. شكرا. لا، avec plaisir. مازال زايد فيه، وخليهم بعدا توقعوا لك لا شهادة الوفاة ديالك بعدا. راه.